السلام عليكم، اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير في احسن الاحوال يا ربي. مرحبا بكم في قناتي وقناتكم اخبار المشاهير مع كريمة. ابتسام باطمة خرجت بواحد التوضيح حول الطرد ديال الاخت ديالها دنيا باطمة من طرف ساكنة الملاح بمراكش، واللي كتبات عليها شوف تيفي وقالتها في خرجات اعلامية، وحتى بزاف ديال الناس اللي في مواقع التواصل الاجتماعي حتى هما قالوا بان دنيا باطمه هجموا عليها الساكنة ديال الملاح ورفضوا تفرق عليهم الاعانة ديالها. فقالت هادوك الناس راه غير كيكذبوا والله يهديهم، يعني حشومه ينشروا بحال هاد الاشاعة. كتقول على انها كيعرفوا شي ناس في الملاح وفي المحاميد اللي تضروا وهكذا قرروا انهم يساعدوهم. وكتقول كذلك بالنسبة للتصوير الناس اللي تضروا في الزلزال، انه كاينين الناس اللي صوروا بغرض انهم يوصلوا رسالة زوينة باش يحفزوا بها يوتيوبرز وفنانين ومشاهير عديدة باش يتبرعوا حتى هما، وباش راكم شفتوا التضامن اللي كان بين المغاربة كاملين. وكتقول باللي خاص عقوبات زجريه بالنسبة لهذوك الناس اللي كيصوروا بغرض لا اخلاقي.